بالأزمات الغذائية والاقتصادية النساء بتاخد الحصة الأقل من الطعام بالبيت. هاي إحصائيات موجودة عبر التاريخ والمكان بتدل على المسؤولية المتوقعة من النساء بأنها تضحي حتى بقديش بتاكل، لأنه الأولوية هي للرجال بالعيلة ومن ثم الأولاد. هاي الحقيقة بتعطينا فكرة بسيطة عن كيف تبعات الأزمات بتأثر على الناس بشكل غير متساوي، قديش بتتأثر بالتمييز الجنسي بنفس الوقت. بس نفكر بالصورة الأكبر، منشوف نفس النمط عم يتكرر. بعد كل قرار وسياسة اقتصادية بتنحط بأي بلد، في ناس عم تاكل الضرب أكتر من ناس، خاصة النساء. بهالفيديو رح نغوص بأحد أبرز الأمثلة للمشكلة. أكيد كلكم سامعين بصندوق النقد الدولي أو ال IMF، خاصة بآخر فترة. دايما هالصندوق عم يعطي حكوماتنا ديون عشان تنقذ نفسها من الأزمات. منشوف هالشي بشكل متكرر بمصر ولبنان والأردن وتونس والسودان. كيف هالديون بتساهم بترسيخ الفقر والتمييز الجنسي؟ ليش مهم إلنا كنسويات إنه نفهم ونسائل وما نفصل أنفسنا عن السياسات الاقتصادية؟ بالحلقات السابقة عن النسوية البيئية ركزنا على الرأسمالية الاستخراجية، يعني كيف البلاد المتطورة بتستخرج وبتستنزف مواردنا لتكبر، بتتركنا مع تبعات الأزمات علقانين بدوامة فقر وعدم استقرار. بعدنا عم نمشي على نفس المنطق، كل ما مر وقت أكتر كل ما منشوف في بلاد متطورة عم تكبر وتصير أغنى على حساب بلاد نامية عم تختفي بالأطراف. استمرارية النظام الاقتصادي العالمي بهالشكل بيعني إنه هذا التفقير والاستغلال هو متعمد، يعني مش شي عفوي. والمؤسسات المالية العالمية مثل صندوق النقد الدولي والبنك الدولي هي بعض المؤسسات يلي بتساهم بترسيخ هذا الشرخ بين عالم الشمال وعالم الجنوب. خلينا نحكي اليوم عن صندوق النقد الدولي. شو هو صندوق النقد الدولي؟ تأسس صندوق النقد الدولي مع نهاية الحرب العالمية الثانية، فالأمم المتحدة بتشجيع من الخزينة الأمريكية شافوا إنه في مشكلة بدها حل. الحرب دمرت كتير بلاد بأوروبا، وصارت هاي البلاد بحاجة لترجع توقف على إجريها وتبني اقتصاد قوي، فأجت هالمؤسسة لتساعدهم من خلال إعطائهم ديون، ومقابل أي دين في عدة شروط بيفرضها الصندوق عشان يتأكد إنه الحكومة يلي عم تاخد المصاري رح تقدر تبني اقتصادها وترجع الدين. ليقدر صندوق النقد الدولي يحقق هاي الأهداف بيفرض شروط بالنسبة له هي الأساس بالنمو الاقتصادي. لهيك بيركزوا على تقليص مصاريف الحكومة المنهارة والشغل على استقرار عملتها وتوسيع أسواقها وفتحها على العالم لتقدر الشركات الأجنبية تيجي وتعمل استثمارات فيها. كمان الصندوق بيحدد معايير الاستيراد والتصدير للدول المديونة، بيشجعن على أنه يتركوا الخدمات الاجتماعية مثل التعليم والصحة والمواصلات والبنى التحتية لشركات خاصة بدلا من الدولة، حتى لو صارت هالخدمات الأساسية غالية. مسار عمل الصندوق الدولي بطل محصور بأوروبا، بل صار يمتد للبلاد يلي بتعتبر أنه هي بحاجة للمساعدة أكتر شي، يعني بلاد عالم الجنوب. حكوماتنا طبعا بتقبل بهاي الشروط وأحيانا بتفرض سياسات أقسى على شعوبها، فبتيجي هالحكومة المديونة لتطبق الشروط من خلال عدة خطوات لتزيد مدخولها. أول شي بتعمله الحكومات هو إنه تزيد الضرائب، والضرائب بشكل عام مش شي سيء بل شيء أساسي لتقدر أي حكومة تقدم خدمات للمجتمع. لكن بهالحالة الضرائب ما رح تكون تصعيدية، يعني ما بتزيد نسبتها حسب معاش الأشخاص أو كبر الشركات، بل بتكون هالضرائب مركزة على السلع المعيشية اليومية من أكل ومنتجات وحاجات أساسية، فبتزيد أسعار هاي الحاجات الأساسية. ومين قولكم بيتأثر أكتر شيء؟ الفقير، كونه الغني ما رح يحس بزيادة كلفة المعيشة يلي تعتبر ضئيلة بالنسبة لمدخوله. لتخفف مصاريف هاي الحكومات بتبلش تسحب الدعم عن موارد مثل البنزين، الخبز، الأدوية وغيرها من الأمور الأساسية. بعدين بتصير تقطع وتقلص التمويل عن الوزارات والخدمات يلي بالنسبة لها تعتبر عبء وما بتطلع مصاري، مثل ضمان الشيخوخة، تعليم، الصحة، مواصلات، وقطاعات مثل الزراعة. وهي كلها خدمات تعتبر من أساسيات العيش الكريم. ما حدا بيسألنا كشعوب لشو نحن بحاجة أو عن شو ممكن نتخلى. صوتنا مش موجود حتى بالمؤسسات المالية يلي عم تفرض على حكوماتنا هاي الشروط مقابل الدين. فكل ما بلدك تكون أغنى كل ما إلها صوت أكبر بمؤسسات مثل صندوق النقد الدولي. ومش للصدفة أمريكا، البلد المعروفة بانتهاكها لحقوق الإنسان المتكرر وسياساتها الاستخراجية حول العالم، هي البلد الوحيدة ضمن صندوق النقد الدولي يلي عندها حق الطعن بأي قرار، لأنها البلد يلي بتساهم بالنسبة الأكثر من المصاري. مين بيتحمل تبعات تحقيق شروط صندوق النقد الدولي؟ كل ما نفهم بنية صندوق النقد الدولي أكتر كل ما بيصير من الأسهل إنه نتخيل كيف هالسياسات بتأثر بشكل تمييزي ضد النساء والفقراء بالأخص. فمين بيحتاج خدمات اجتماعية وصحية وتعليمية ومواصلات رخيصة أكتر شي؟ ومين بيزيد على الشغل والمسؤولية مع غياب هاي الخدمات؟
لما تزيد الضرائب على السلع المعيشية اليومية بصير كتير أصعب على العائلة إنه يكون عندها معيل واحد، فبتضطر نسبة منيحة من النساء إنها تاخد أشغال برا البيت. هذا الشيء مش سيء بالجوهر، لأنه مثل ما بنعرف النساء أكيد بصير عندها خيارات أحسن بالحياة لما تاخد شغل كريم وتستقل ماديا. لكن أحيانا الإجبار على الشغل برا البيت بحط النساء بين خيارين سيئين، يا بتشتغل بحيالله شيء شو ما كانت الظروف أو بيجوعوا أطفالها. هذا الشغل طبعا ما بيمحي الواجبات المنزلية والرعائية للمرأة يلي رح يصير عندها دوام بالبيت ودوام برا البيت. مثلا لما الهند أخذت قرض من صندوق النقد الدولي عام 1993 أدى الغلاء المعيشي لفرض قرارات قاسية على النساء الهنديات، فاضطر عدد منهم انه يسافروا ويشتغلوا بالخدمة المنزلية ببلاد غريبة بأسوأ ظروف، وهذا عشان يقدروا يبعتوا معاشات مقبولة لعائلاتهم من خلال تربية أطفال عائلات أخرى ببلاد أغنى. أما عائلة المرأة المهاجرة بالهند فبتصير مسؤولية البنت الأكبر أو الست أو الخالة. لما تنقص الحكومة من ميزانية الشيخوخة فالنساء كمان بتتأذى بالشكل الأساسي. حسب الإحصائيات نساء بتعيش لعمر أطول وبتعيش بفقر أكبر، على الأغلب بيصيروا أرامل بمرحلة من حياتهم لما يكبروا. فبدل ما الدولة تكون عم تأمن لهم معاش شيخوخة عشان يعيشوا حياة كريمة مستقلة، بتصير عائلاتهم مضطرة تصرف عليهم وتهتم فيهم، وعم ينبتقع مسؤولية الرعاية بالعجزة عادة على النساء. أما الختايري يلي ما عندهم عائلة تهتم فيهم ما إلهم حظ. أما لما تقلص الدولة ميزانية التعليم هذا الموضوع بيؤدي لسلسلة من التبعات الكارثية. فالقطاع التعليمي بهالحالة بيصرف عدد كبير من الأساتذة وبيقلل معاشات الباقيين. مين بقولكن أكتر فئة بتشتغل بالتعليم؟ النساء، خاصة لأنه دوام المعلمة بيتماشى أكتر شيء مع دورها بالرعاية بالبيت، فبتزيد نسبة بطالة النساء بشكل كبير. كمان لما يصير التعليم الحكومي أغلى نوعيته أسوأ بتصير بعض العائلات بتفضل أنه تبعت أولادها على المدارس وتزوج بناتها، إذا أزمت بعد زيادة كمان بتشيل أولادها من المدارس وتبعتهم يشتغلوا. أما الأطفال يلي بيواجهوا صعوبات تعليمية فعلى الأغلب رح يقل التمويل لمدارسهم وتسكر لأنه مش أولوية. لما تقلص الدولة ميزانية الصحة كمان منشوف تبعات كارثية مباشرة للموضوع، مثل التعليم. الصحة وخاصة التمريض والرعاية هي مهنة تعتبر مؤنثة لأنه أغلب العاملات فيها نساء، فبتزيد نسبة فصل الممرضات واللي بيبقى منهم بيقبض معاشات ضئيلة وما بتعيش حدا، وفوق هيك بيشتغلوا أكتر مما بتتحمل أجسادهم ونفسياتهم بقطاع لازم الواحد يكون فيه مركز كل الوقت. شفنا كيف خلال جائحة الكورونا بيّن نقص المستشفيات حول العالم خاصة من ناحية الممرضين والممرضات، كيف هذا الشيء ضاعف الأزمة وقدر التحكم بالفيروس. يعني أساساً بدون شروط عنا أزمة بهذا القطاع، فكيف مع شروط تقليص ميزانيته؟ بتنزانيا سنة 1988 وخلال أول 13 أسبوع من استلام دين من صندوق النقد الدولي وبداية تنفيذ خطته زادت وفيات النساء بسبب الولادة بنسبة 400%. فغياب خدمات صحية رخيصة بجبر بعض النساء على الولادة بالبيت. ذكرت مسبقا بالفيديو أنه القطاع الزراعي كمان بيتأثر بشروط صندوق النقد الدولي، فلما الشروط تحدد شو الدولة فيها تستورد وشو فيها تصدر الحكومة رح تشجع زراعة المحاصيل المربحة بدل محاصيل مغذية. لكن التركيز على المحاصيل المربحة بيفقر المزارعات، فالنساء عادة بتشتغل بزراعة محاصيل مثل الموز، بينما المزارعين الرجال بيشتغلوا بزراعات تحتاج مكانات أكتر مثل محاصيل مربحة زي السكر. الأزمة الغذائية اللي صارت بأفريقيا بالتسعينات كان أحد أسبابها هو هذا التوجه من المحاصيل الغذائية للمحاصيل المربحة. هالسياسات يلي تستخدم كورقة ضغط على الحكومات عشان تسد الدين هي سياسات تعتبر أنه إذا شلنا التمويل عن الخدمات الرعائية من القطاع العام رح تضل الحياة بخير. بس الحقيقة مش هيك، نحن بس شلناها من المجال المدفوع وخليناها رفاهية للأغنياء يلي بيقدروا يدفعوا ثمنها بمؤسسات خاصة، أما باقي الشعب فنساء بتتحمل مسؤوليته وبتدفع الثمن. نسوية صندوق النقد الدولي بال2022 قرر صندوق النقد الدولي بأنه يطلق ميزانية تعميم الجندر ليشمل النساء بسياساته وضمن رؤيته للنمو الاقتصادي. فالمرأة يلي قاعدة بالبيت ومش عم تشتغل هي مرأة غير مفيدة للاقتصاد، خاصة أنه بكتير بلاد حول العالم نسبة الأشخاص الكبار بالسن عم بتزيد. فبالسابق تم إدخال النساء لسوق العمل عشان الرجال كانوا عم يموتوا بالحرب. اليوم منشجع النساء على الدخول بسوق العمل للتعويض عن فئة المسنين غير المنتجين. وبالحالتين شمل النساء بسياسات صندوق النقد الدولي واختراع أجندة براقة لمساعدتهم هو محاولة لاستخدامنا بالنمو والاستفادة من عملنا من أجل الاقتصاد مش العكس. فحتى لما نطلع نشتغل برا البيت بدل شغل البيت مسؤوليتنا،
فمنلاقي إنه عم نحقق شوية استقلال مادي، بس بنفس الوقت كل السياسات التانية اللي عم يفرضها صندوق النقد الدولي هي سياسات بتزيد أعباء الرعاية علينا. كل ما حرمنا النساء من وظائفهم المستقرة بسبب تقليص التمويل بالتعليم والتمريض والرعاية المدفوعة، كل ما يضطروا ياخدوا أشغال مش مستقرة عشان يفوتوا مصروف، حتى لو هالأشغال ما فيها حقوق عمالية أو ضمان أو معاشات محترمة. فاليوم السؤال هو كيف منقدر نبني دولة أو ننهض باقتصادها إذا أمور مثل التعليم والصحة والعدالة الغذائية ما بتعتبر أولوية، مع أنه هي أساس النهوض المجتمعي والسلام العامة؟ شو بنستفيد من النمو الاقتصادي يلي بيفضل أنه تكون ميزانية حكوماتنا صغيرة على أنه نكون نحن كشعوب عايشين حياة كريمة؟ شكرا لمشاهدتكم للفيديو. كان هاد مجرد نظرة بسيطة على النقد النسوي لصندوق النقد الدولي، ويلي بيتخبى تحت غطاء الإنقاذ، ويلي ما إلنا فيه صوت ولا رأي، مع أنه سياساته بتأثر على حياتنا نحن. بتمنى أقدر أغطي بالحلقات القادمة المزيد من علاقتنا مع الاقتصاد وإخفائنا بالإحصائيات كنساء. إذا بتحبوا شغل حكينا سوي تابعوا، اعملوا لايك وخبروني بالكومنتس عن اقتراحاتكم وأسئلتكم. إذا بتحبوا تدعموا القناة مادياً فيكن تشتركوا عبر باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.